نأتي الآن إلى رزية الخميس التي وعدنا بأن نسلط عليها الضوء أكثر. ما هو موضوع رزية الخميس؟ رسول الله كان في اليوم الثاني من مرضه في بيته متوجعا ممددا على فراشه، فحضره رجال من أصحابه عادوه. في ذلك الموقف رسول الله صلى الله عليه وآله طلب أو أمر بأن يأتوا إليه بدوات وكتف حتى يكتب لهم كتابا لا يضل بعده أبدا، يكتب لهم كتابا يصرح فيه باسم الخليفة من بعده ويوثق ذلك بختمه الشريف، حتى يكون توكيدا وحتى يكون زيادة في إقامة الحجة على القوم، لأن الكتاب ليس كاللفظ. ولذلك من المستحب أيضا حتى في العقود أن تكتب، وإلا يمكن للإنسان أن يتعاقد مع إنسان آخر لفظيا، لكن من المستحب أن يكتب ذلك حتى يكون أكثر توكيدا. نأتي إلى بعض الروايات التي تشير إلى قضية رزية يوم الخميس فيما تبقى لنا من الوقت. الرواية الأولى رواها البخاري في صحيحه في الجزء الخامس الصفحة 137 بسنده عن عبد الله بن عباس قال: لما حضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي البيت رجال، فقال النبي: هلموا أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده. طبعا ضع خطا تحت كلمة وفي البيت رجال. من هم هؤلاء الرجال؟ سيتبين من رواية أخرى، لأنه البخاري وأشباهه ومن قبله كانوا يحاولون أن يعتموا على مثالب أبي بكر وعمر وأشباههما وأضرابهما، كيف كانوا يعصون رسول الله، كيف كانوا يواجهون رسول الله بقبيح القول. كانوا يعتموا على هذه الأمور، يحاولوا دفنها، فلذلك كانوا يتلاعبون في ألفاظ الروايات، يحذفون منها ما شاءوا، يغيرون منها ما شاءوا، حتى على الأقل يحفظوا كرامة أبي بكر وعمر ولا تظهر الحقيقة أمام الناس، أو على أقل التقادير يخففوا من العبارات التي قالوها والتي تتضمن إهانة لرسول الله صلى الله عليه وآله وتنبئ عن كفرهم. فهنا لاحظوا في هذه الرواية ماذا يقول؟ يقول: لما حضر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي البيت رجال، يعني في البيت النبوي الشريف. ما يقول هنا تتمة وفي البيت رجال، فيها تتمة ستتبين فيما بعد. فقال النبي: هلموا أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده. فقال بعضهم، لا يصرح بقول القائل. أنتم أيضا ضعوا خطا تحت كلمة فقال بعضهم، أو عبارة فقال بعضهم. فقال بعضهم: إن رسول الله قد غلبه الوجع. أيضا هنا ضعوا خطا. هل بالفعل قالوا قد غلبه الوجع فقط، أم أن هذه العبارة عبارة تخفيفية خفف بها اللفظ الأصلي، العبارة الأصلية التي قالوها، والتي تتهم رسول الله بالتخريف والهذيان، أنه بدأ يقول كلاما تخريفيا هجرا، يقول هجرا. إن رسول الله قد غلبه الوجع وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله، حسبنا كتاب الله، لا نحتاج إلى كتاب رسول الله هذا. مع أن النبي يقول لن تضلوا بعده، يقولون لا نريد. يعني شنو معنى؟ يعني نريد أن نضل بعدك. النبي يقول هذا الكتاب يعصمكم من الضلال أبدا، قربوا أكتب لكم أو هلموا أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده أبدا. هم يقولون لا نريد. خوش عدالة صحابة ها هنا.
حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت واختصموا. هنا اختلف أهل البيت مو يعني أهل بيت النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، وإنما من كان حاضرا في البيت، حاضرا في البيت، كما يقال فاختلف أهل المسجد مثلا، يعني مو أصحاب المسجد وإنما من كان حاضرا في المسجد. فاختلف أهل البيت واختصموا، فمنهم من يقول قربوا يكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده، ومنهم من يقول غير ذلك. أيضا هنا ضعوا خطا، لأنه هنا أيضا حذفوا أمرا وبدلوا العبارة. يتبين من هو القائل، من هو المحرض ها هنا، من الذي قام بعصيان أمر رسول الله والتحريض عليه. فلما أكثروا اللغو والاختلاف قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قوموا. فكان ابن عباس يقول إن الرزية كل الرزية، المصيبة كل المصيبة، ما حال بين رسول الله وبين أن يكتب لهم ذلك الكتاب لاختلافهم ولغطهم، من كثرة اللغط والاختلاف الذي أجروه أو أوقعوه في محضر رسول الله صلى الله عليه وآله في بيته الشريف. رسول الله لم يكتب هذا الكتاب، وكانت تلك رزية عظمى. هذا هو موضوع رزية الخميس، ما يطلق عليه رزية الخميس. هنا أسئلة متعددة عندنا. من هم الرجال الذين كانوا في البيت؟ من هو زعيمهم؟ من هو المحرض؟ سنفهم من خلال روايات أخرى، بعضها رواها البخاري نفسه أن القائل هو عمر بن الخطاب، إلا أنه في هذه الرواية حاول أن إما هو إما من نقل عنهم من روى عنهم حاولوا أن يخففوا هذه العبارات الحرجة وأن يخرجوا عمر بن الخطاب ويبرئوه من هذه التهم. أيضا ما هي طبيعة العبارة أو نص العبارة التي ذكروها وتطاولوا فيها على رسول الله صلى الله عليه وآله؟ هنا يقولون أنه قد غلبه الوجع. سنفهم من خلال روايات أخرى أن العبارة كانت أشد من ذلك بكثير، أنه كان فيها اتهام لرسول الله بالهذيان والعياذ بالله، وهذا على حد الكفر لا شك.